سلام حبوباتي، رجعت عندكم. voilà، حبيت نقسم الاخرى الكاتو تاعي، حلابيه كيفاش يقولوا لها تاع التركي. d'accord خاوتي، والله مازال سخونة شويه، والله مازال سخونة خاوتي. d'accord، مازالها سخونة شويه، انا حابة ناكل شوية، c'est pour ça. d'accord خاوتي، وانا قلت لكم مازالها شوية، انا نديرها غير هكايا. d'accord، حنحلو morceau معاكم. d'accord خياتي، نحا morceau معاكم، ان شاء الله تنجح. كيفاش ندير نحملنا voilà حبوباتي كيفاش جات. voilà جات هايلة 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 خاوتي. voilà كيفاش جات. دوك نرجع عندكم. voilà حبوباتي، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. voilà كيفاش جات، حبيت نوريها لكم. voilà جات هايلة. voilà كيفاش جات، حبيت نوريها لكم. voilà شوية هكايا. voilà كيفاش جات خاوتي، نقلبها هكا مع الكاوكاو. d'accord خياتي، نزيد نقسمها معاكم aussi. voilà كيفاش جات، جات هايلة جات هايلة جات هايلة. d'accord خاوتي، ان شاء الله تعجبكم، تكون في خاطركم. بسم الله. والله يا خاوتي جات ما شاء الله، ان شاء الله تعجبكم. شكرا.